إنك حميد مجيد اللهم بارك على وجه محمد وعطف كتف محمد رسغ محمد ولسان بيان إعلان عنوان محمد اللهم بارك وسلم وانعم على سفر محمد حضر محمد ونظر فکر فقر اجد فخر محمد لیل نہار محمد وشفع وطر محمد صبر ذکر محمد وشکر نظر محمد اللهم صل على عبادات محمد وتلاوات محمد ورياضات محمد ووضوء ركوع خشوع خضوع سبوع محمد اللهم بارك على حسب نسب جذب كسب محمد اللهم بارك وسلم على يد عد خد جد محمد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد على عين زين قرب بود بين محمد اللهم بارك على رأس عاصباس محمد اللهم بارك وسلم ورحم وارحم وارحم وبارك على محمد على أنف محمد وكتف محمد وجد جهد محمد عزم بزم نظم رزم جزم محمد على ركبة خطبة عروة أسوة عمدة قدوة محمد اللهم بارك على إذن محمد اللهم صل وسلم على أذن محمد على آذان محمد ومعراج عروج سرور سكون محمد اللهم بارك على وزن حسن محمد اللهم بارك على صلوات محمد رحمات محمد تحيات محمد بركات محمد اللهم صل على لينة سكينة جدة جهدة محمد اللهم بارك على نبوة مروة سروة محمد اللهم صل وسلم وعلم وبارك على محمد على وجود محمد سعود محمد وخلود محمد على حياء بقاء أداء رداء لقاء رداء محمد اللهم صل على حسب نسب لطف عطف كتف محمد اللهم صل وبارك على عنوان محمد على إيمان محمد وعمل أصل فضل عدل نسل محمد اللهم صل وسلم وأنعم وبارك على روح محمد وجذور محمد على عينين شفتين كتفين رجلين محمد اللهم صل وسلم وبارك وأنعم وأكرم على محمد وعلى إنابة محمد على إيابة محمد على حركة بركة ليلة زفرة محمد على غفرة جمة لمة أمة سلة محمد على دين يتيم أمين سكين سكونة محمد اللهم صل على وبارك على اجز فخر محمد سرور برکت محمد اجازت کسر محمد لیل نہار محمد اقبال ادبار اسرار انوار ادوار محمد دور محمد و طور محمد اللهم صل وسلم وبارك على محنة محمد ومئنة محمد اللهم بارك على جهد ابلاغ تبلیغ محمد اللہ اکرام انعام تنعیم تکریم احلام تعظیم محمد اللہ
عظمت صدق رزق عشق سائے مد محمد اللہم بارک والا عشق حب محمد اللہ سفر عرض محمد اللہ طول عرض محمد اللہ شفاء مرض محمد اللہ اداء قرض محمد اللہم صلی وسلم وعلم واکرم وبارک علی محمد علی لیل محمد اصحاب محمد ازواج محمد اللہ حبیب عشیق عتیق رفیق صدیق محمد اللہم بارک علی حنین محمد وحسین محمد حسن محمد وبدر عمر محمد اللہم بارک علی عثمان محمد علی عنوان محمد علی یقین اتقان محمد علی حبی جدی رجزی ولی علی محمد اللہم بارک علی نائمت محمد علی عائشت محمد علی فاطمت محمد علی راکعت محمد علی رقیت رقیت معصوم مقصوم کلثوم محمد اللہم صلی علی ابراہیم محمد وطیب محمد وطاہر محمد وناظم ظاہر باہر عالم فاضل محمد کامل اکمل اجمل انور اطہر محمد ازقا اتقا اصفا اجلا اعلا اولا مولانا محمد اللہم صلی علی لسان محمد اللہم بارک وسلم وعلم واکرم علی محمد علی عنوان محمد تنوین محمد شد مد حد جذر صبر محمد اللہم صلی وسلم علی حبیبک محمد علی رسولک محمد علی نبیک محمد علی محبوبک مطلوبک مرغوبک محمد حسینا و جمیلا و نعیما و کریما انعم الخلق و اکرم الخلق اشرف الخلق احب الخلق امد الخلق اطہر الخلق و اطیب الخلق انور الخلق و اکرم الخلق احب الخلق و اعلی الخلق و اول الخلق مولا الخلق عند اللہ و عند الناس ارسلہ اللہ لا شریک لہ ولا فریق لہ ولا شرک لہ ولا فرق لہ ولا عذر لہ ولا مزر شذر عذر لہ ولا مثل مثیل لہ ولا کفل لہ ولا کفیل لہ ولا نزل لہ ولا نزیل لہ ولا خذل لہ ولا خذیل لہ ولا خذی لہ ولا مخذی لہ ولا عجز لہ ولا معجز لہ لہ الوحدانیت الاحدیت العبدیت الصمدیت الکبرى العظمى والجبلى والطوبى والكملى في الكائنات نحمد الله نعبد الله ثم نقول لله وحدك متكبرا ومنفردا وحدك متكبرا بتكبر وتنور وتصور وتعبد وتوحد وتلطف وتشرف وتكرم وتنعم بالحق اللهم صل وسلم وعلم وبارك على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم ثم صل عليه جمعیت اشاعت التوحید و سنہ